بس انا احيانا يعني مثلا انا من الاشياء اللي تنرفزني في الملعب، وانا قلتها اكثر من مرة، في اشياء يا اخي انا ما افهمها. يعني تكون قاعد تتفرج مثلا مباراة نهائي، ويجيك على ال message على الموبايل مسجات الظهير الايمن يتقدم بشكل مبالغ فيه. طب انا وش اسوي؟ طيب يعني وش بيدي اسوي؟ ما انا قاعد اتفرج في المدرج، يعني بنزل اقول لجريتس الظهير يسلم عليك فلان ويقول لك الظهير الايمن يتقدم بشكل مبالغ هذه من فيه. اصدقاء سمو الامير؟ يعني من اصدقاء، ومن احيانا الناس يعني العلاقة فيهم ما هي وطيدة جدا. مرة واحد مرسل لي نامي العام هذه يبدو ان الارض فيها ماء، واضح انه ينزلق. طب ايش اسوي يا اخي؟ يعني في اشياء يعني ما اقدر اسوي فيها شيء، عرفت كيف؟ بلاش. كنت في امريكا، يعني اكثر من انا كنت في امريكا. نعم. كنت في امريكا في كاس ولي العهد، واحد مرسل لي يقول لي ترى الظهير الايسر حق الاهلي ما ادري يعني يبغى له احد يكون. طب هذا اضطريت اكلمه، قلت له يا اخي انا في امريكا، طيب هو يعني وش ممكن اسوي في ظهير ايسر حق الاهلي وانا في امريكا يعني. بالاضافة الى انه يعني من الاشياء اللي توتر ايضا لما مثلا في يعني مثلا اذكر السنة اللي فاتت لما كان سول موجود، كان موسم سيء السنة اللي فاتت الله لا يعيده. لما كان سول موجود اضاع سول فرصة، فالتفت علي واحد من الجمهور وطالعني كذا. طب وش اسوي انا يعني في نهاية الامر انا يعني جبت اللاعب وفقا لتوصيه المدرب، اذا ضيع كورة ما هو بذنبي انا يعني. يعني تعرف كيف الناس احيانا يعني تطلب من الرئيس ما لا يطلب منه. انا.